السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في قناتي وقناتكم سكينة سريفيه في تركيا. نهار جديد وفيديو جديد كيف ما العادة. بديت لكم la vidéo مع الصباح. المهم اول حاجة قبل اختي ما نبدا la vidéo كنبغي نرحب بالناس الجدد اللي انضموا للقناة ديالي والناس القدام، فانتم اهل القناة كيف ما كنقول لكم. وشكرا على التعليقات ديالكم وعلى التحفيزات ديالكم وعلى les j'aime ديالكم، الله يجزيكم بخير يا ربي. التعليقات ديالكم الصراحة راه بحال العسل كيطيحوا على قلبي، الله يرحم لكم الوالدين والله يرحم من رباكم. المهم اختي نهار جديد وفيديو جديد، اختي غادي نديكم نكتشفوا واحد البلاصة حتى انا راه مرة مرة كنكتشف هكا حويجات وكنبغي نشاركهم معكم. يومياتي البسيطة، انا بسيطة يعني في كل حالاتي بسيطة، هادشي اللي كاين البنات. المهم كنتمنى هاد la vidéo هذا تكملوه ليا من الاول الى الاخير وتخليوا لي اختي واحد البصيمه وواحد التعليق، وجزاكم الله كل خير. المهم اختي دابا خليكم مع la vidéo وفرجه ممتعة. المهم البنات انا جبتكم لهاد البلاصة اليوم، خرجتكم معايا اختي فين ما مشيت غنبقى نديكم معايا. المهم هاد البلاصة هادي شفتها في التيك توك. ايوا دابا غادي ندخلو نكتشفوها ونشارك معكم شنو كاين ان شاء الله. ايوا خليكم اختي مع la vidéo وما تنساونيش عافاكم بالدعم ديالكم والاشتراك ديالكم كيف ما الله يجازيكم بخير. اسمحوا لي البنات، هذا الفيديو هذا راه كنت لحته في اليوتيوب وللاسف ما قبلوش ليا، حيت وقيله فيه حقوق الطبع والنشر مع هاد الموسيقى. المهم هنايا كنبغي نقول لكم زعما كنشكركم، الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم ليا ويعطيكم يا ربي من افضل ابوابه، من واسع ابوابه. قلت لكم زعما هاد البلاصة هادي يعني فيها الاثمنه في المتناول الجميع، اللي بغى يستراح، اللي بغى واحد الراحة النفسية. بنات هاد البلاصة هادي سميتها التن بارك، زوينة بزاف، كاينه في انقرة. وهنايا البنات اللي كاينين في انقرة راه عارفينها، يعني ما يعني راه كيعرفوا هاد البلايص بحال هادو. كاينين الناس اللي جايين جداد كنشارك معكم هاد الشيء هذا. وحاجه اخرى، واحد القناة كانت déjà كنت طلبت منها المساعدة ويا ريتني ما طلبت، حطاتني جوج خطرات في المنتدى، ودابا كل فيديو كتحطوا عليا كتقولك انني نكرت الخير، ان ما عرفتش انا هاد السيدة هادي واش بغاتني نعبدها ولا ما عرفتش. يعني درت عليها فيديو شكرتها، رحمت ليها الوالدين، والله سبحانه وتعالى راه شاف داكشي اللي كاين، يعني شاف داكشي انها يعني كيف ما كدير حتى هي الخير ربي غيجيب ليها حتى هي الناس في طريقها غيدير الخير. قالت لك راه زعما كيجيبوا ليها مشاهدات وهذا. علاش اختي حزتيني على 2000 مشاهده ولا 1000 مشاهده؟ ما فهمتش. يعني راه الانسان يعني كيف ما كيهضر بهذه الطريقة هذا الا والقلب ديالو غلبو والحسد وهذا. المهم هادشي راه ما غاديش نزيد نطول في هذا المشكل هذا. صراحة يعني الانسان والله ما كيبغيكش انك تزيدي القدام ولا يشوفك احسن منه ولا، وهي اللي قلبت عليا زعما انايا والله لا عادي، وكنت موجده ليها مفاجاة وربي اللي شاهد عليا، وانا قلبي راه ما دايراش هكا وما كنساش الخير. الانسان الا دار فيا الخير راه ما كنساش، ولكن كل واحد ليه الله. وهنايا الغزالات ديالي، بعد ما كتجلسي في هاد البلاصة كتطلعي على هاد ال vue هذا. ان شاء الله غادي نجرب هاد العربات هادو وغادي نشارك معكم يعني اي حاجة وشحال الثمن ديالها وفين جات، باش نتوما كتاخذوا فكرة وتقدروا انكم تجربوا هاد les activités. حيت كاينين بنات في الانستغرام قالوا لي سكينة حنا يلا عاد جينا لتركيا، بقاي تشاركي معنا الحويجات اللي كاينين في تركيا. مرحبا و100,000 مرحبا، وانا يعني عند الطلب ديالكم. والصراحة واحد الجو ما شاء الله رائع بزاف زوين. كاينين هذيك البلاصة فين كنشير لكم بيدي، قلت لكم زعما راه كنت كنهضر انا في هذا الفيديو، ولكن للاسف ما بغاش يتلاح ليا اليوم. حتى الغدا ان شاء الله غادي نلوحو لكم، راه تما حتى الخيوله. وصافي هنايا البنات، طلبت انا عصير ديال الشين، مع كان واحد الجو ما شاء الله تبارك الرحمن سخون بزاف. وهاد الكيكه هادي صراحة الكيكه ما عجبتنيش يابسة، ولكن العصير صراحة fraîche زوين، والثمن في المتناول الجميع، يعني 150 ليرة 200 ليرة ما يعادل 40 درهم 50 درهم. وها انتيا خارجه. البنات، خذوا وقتكم، تهلاو في راسكم. ما تستناوش ان حتى يكونوا عندكم الفلوس عاد غادي تعيشوا السعادة وهذا. المهم الغزالات ديالي، جيت نجاوب واحد الانسانة اللي مؤخرا اي فيديو كنحطوه، حطيت فيديو قالت لي راسك كبير تمشي ديري عليه عمليه. دابا قالت لي راه حويجاتك، شفت يعني لبسه وحده صورتي بها بزاف ديال les vidéos. المهم شوفي اختي، الا كانت هي ريحتك كتعطعط بريحه العرق فهذيك مشكلتك، سيري عالجي راسك عند الطبيب. اما انا رويحتي زوينه، حويجاتي كيبقاو نقيين، وما كاين حتى شي مشكل انني نصور 63 فيديو، 70 فيديو بلبسه وحده، ما هادشي ما كيخصكش نتيا. المهم انا الحمد لله رويحتي زوينه، حويجاتي نقيقين، كنصلي، اللهم لك الحمد. فهنايا كنطلب لك اختي الهدايه، وكنطلب لك ان شاء الله يصلح من حالك ويحيد منك الحقد والحسد باش ما تبقيش تادي الناس بداك الكلام ديالك السام. اما انا راه ما كضريني في والو. صافي البنات، المهم دابا خرجنا غادي نجربوا داك les activités. اول مرة غنديرها انا في حياتي، والله كنخاف ناري غير مشيت طحت البنات، الجمع يجمعني. المهم البنات صافي خلصنا هاد les activités، 150 ليره، يعني تقريبا 30 درهم، 30 درهم. بسم الله. يا ناري. زوينة البنات، والله الا زوينه. ها Yok sen böyle. Öyle mi? Ne yaptın sen? Tamam ben yapayım, ben dur. Kalsın ekmek yapma. جاي قلب ليا كل شيء. Nasılsın İbrahim? Ay, ay, ay. مشى قلب ليا البنات كل شيء، الله يستر ما يطيح ليا التليفون في الماء. Bak. المهم اخواتاتي هنايا كنت راه غادي نتكربعوا في الماء. المهم سبحان الله، الانسان والله ما كيخاف الله، ما كيخافوش الله وما كيبغيوش يدخلوا فلوس ديال الحلال على ولادهم. دابا حنا فاش مشينا البنات اننا باش نشدوا هاد العربة هادي، هما دايرين بالدقائق، كاين 10 دقائق، 20، 30 دقيقه، وكل مثلا كاين 100، 150، 200 ليره. حنا كنا زعما كاول تجربه غادي ناخذوا غير ديال 150، بجوج بينا هي 300 ليره. ايوا فاش عطانا وحده خاسره، ولكن في الاخر غادي نشرح لكم علاش كيديروا بحال هاد الفعايل هادو. ايوا انا كن pédaler، هي كترجع بيا، كتبقى تدور غير تما تما. راجلي كيقول لي شوفي راه غير حنا كندورو غير في بلاصتنا، مقارنة كنشوفوا الناس زعما كيدوروا كيمشيو كيديروا. لكن مرة اخرى ان شاء الله ما غنتشمتش اختي، انا اللي غنشمتهم مرة اخرى، هما ما غيشمتونيش. المهم هنايا باش كنعطيكم زعما كمعلومه، فاش غادي تمشيو تاخذوا شي حاجة خذوا قول لهم يعطيوكم شي حاجة اللي تكون زوينة وسيوها تما غير تما. الا لقيتوها انها ما كتمشيش ولا شي حاجة رجعوها ليهم، من حقكم وتاخذوا شي حاجة اللي غادي تصلح لكم. انا صراحة ضيعت ديك الوقت غير تما حيت ما بغاتش تدور ليا والو، وفي الاخير بقيت وسط الماء، بغيت نرجع باش نرجع حالو ما بغاتش ترجع، كترجع ليا اللور، ما كتبغيش تزيد لقدام. ملي كنزيد لقدام كتبقى تدور غير تما غير تما غير تما. المهم رجعت بمشقة الانفس حتى دازتني ديك الاخر 15 دقيقة. صافي هنايا راني كنشرح لكم، كنقول لكم البنات راه ما بغاتش ترجع ليا لبلاصتها. ايوا المهم انا اختي غادي نشرح لكم كيفاش. ها انتم دابا بقيت في هاد البلاصة هادي، بقيت موضره والو، ما بغاتش ترجع ليا للبلاصه فين كاينه. المهم البنات راه هاد الفيديو هذا كنت حطيت عليه موسيقى وخدمت بزاف ديال les programmes، ولكن للاسف ما تقبلوا لياش في اليوتيوب. ان شاء الله دابا دوزت لكم غير هكا كنهضر لكم على الفيديو. ان شاء الله تفاعلوا مع هاد الفيديو هذا وتشاهدوه ليا من الاول والاخير. الله يرحم لكم الوالدين ويجازيكم بخير، وكنتمنى هذا ال vlog هذا يعجبكم. كنشارك معكم اي حاجة كنتمنى تعجبكم. صافي البنات نزلنا مع ديك اللعبة، عطاني ولد الحرام واحد هذيك اللي كدور خاسرة، بقيت كندور غير تما في بلاصتي. المهم شوفوا الاجواء. كي دايرين ما شاء الله. صراحة الدنيا مهدنه خاويه، حيت كتكون هكا في مع ديك جواه 4 5 عاد كتعمر هاد البلاصه. ايوا هانتوما البنات، الله بقيت كندور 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 تما بحال الهبيله. وفاش جيت رديت له داك الكروسه قال لك خصك تخلصي 15 دقيقه. قلت له علاش؟ قال لك لا راه بقيتي في الماء بزاف. قلت له حيت عطيتوني هذه خسره ما كدورش. عطيت له داك الورقة ومشيت. ما عرفت واش كيديروها بالعاني باش ينصبوا على عباد الله ولا ما عرفتش. ايوا صافي البنات، المهم دابا غنمشيو اختي، نمشيو نشوفو نشري شي حويجات خاصين للدار ان شاء الله، ونتلاقاو في الدار. Bak iyi insanlar biliyor mu? Yok Çocuk. Çocuklar. حتى غنمشيو للدار. الشمس ناري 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 على الشمس ما شاء الله، الله يعطيها لنا على قد النفع. المهم صافي اختي، دابا اختي راها الساعة 4 والشمس تقولي 12 ديال النهار. كاين هنا la foire، كاين هنا داك القطارات ديال الدراري الصغار، وهذيك فين ركبت ديال الماء، ولكن انا ولاد الحرام عطاوها ليا مخاسره، يمكن عطاوها باش يجبدوا مني الفلوس ولا ما فهمتش. دابا اختي غادي نمشي لاخر، غادي نمشي نشري شي حوايج خاصيني للدار. شوفي وجهي كي ولا تحرق بالشمس اليوم. غنمشي يا اختي للدار ونكمل معكم ال vlog. المهم خليكم على فيديو. المهم الغزالات ديالي، بعد ما اختي جينا من برا على داك الزين ديال الخرجه اللي درنا اليوم، المهم قلت غادي نوجد ان شاء الله فيها الغدا فيها العشاء، راكم عارفين ما كليناش على برا. المهم غادي ندير واحد الاكلة كيديروها الناس ديال فاس بزاف. المهم الناس ديال فاس ولا اللي عارفين السمية ديال هاد الاكلة هادي كتبوها لي اختي في التعاليق. المهم هنايا درت القزبور الحامض مصير، راه درتو هذا على يديها هو البنات، شوفوا تبارك الله الحامض مصير بحال العسل. شوفوا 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 شفتوا. صافي غادي ندير شوية الفخيده ديال الدجاج ال vermicelle. هنايا درت بطاطا وخيزو وقريعه، هنا درت حامض مصير، المعدنوس، زريعه القزبور، درت سميتو الثومه، هذه بصله والثومه مجففة والخرقوم والابزار. المهم غادي نخلط هادشي كامل، غادي نرقد كل حاجة بوحدها. غادي نوجد الاول الشرموله، ديك الساعة ان شاء الله غادي نديرها في الكسكاس تفور. المهم البنات صافي هنايا غادي ندير هاد الفخيدات هادو يترقدوا ليا هكا بحال هكا يا اختي. والشرموله راني وزعتها على كلشي. دابا هاد الشرموله هادي خصها تدخل ليا في هاد الفخيدات، وغادي نشرمل حتى هاد الخضرة هادي غنشرملها، غندير ليها بحال هكا باش غتشرمل اختي. والصراحة هاد الاكلة هادي كتجي خطيرة خطيرة. المهم حاجة غادي ندير اختي الفخيدات ديال الدجاج، غنديرهم بهاد الطريقة هادي هكا وهكا. المهم هكا عشوائيا بحال هكا. الموله هادي اللي شاطت غادي نديرها هنا. غادي نشد اختي الخضيره ديالي، غادي نفرغها حتى هي. المهم الغزالات ديالي درت الخضيره ديالي مع الدجاج تفور ليا، وغادي نشارك معكم ان شاء الله فاش غادي طيب. ايوا هذه هي العشيوه ديال البنات، ها هو ما شاء الله كتجي واعرة هاد الاكلة هادي. انا وليت الصراحة وليت مدمنه عليها. المهم البنات سمحوا لي راه ما بنت ليكمش حيت محيده الحوايج كلهم الصهد اختي، والله لا تقهرت بالصهد. المهم اختي غادي نتعشى ونمشي نضربها اختي بواحد التدويشه ونتلاقى معكم اختي. الغزالات ديالي، شاركت معكم هاد اللبسه هادي ان شاء الله، ولكن جاتني شوية عريضه، غنديها لل tailleur نقص منها. شريت ليها هاد الفولار هادي. المهم مرة مرة غادي نبقى ندير لكم هكا لبسات وهكا ان شاء الله. قولوا لي كي جاتكم اللبسه. ها انتم البنات، نصور لكم هاد الضيفه. عقلتوا البنات على دوك فاش كنت درت لكم واحد الفيديو، كنت كنصبن الزرابي ولقيت البيض ديال الحمام؟ ايوا هما هادو البنات، دابا راهم فقسوا، ولاو دابا حميمات، دابا تولفوا هنايا مساكين. ايوا هادشي اللي كاين، والحمد لله على نعمه الاذان ونعمه المساجد اللي كاينه في هاد البلاد. الصراحة راه مني كتفيقوا كتلقاو هاد النعمة ديال الاذان، راه هذه بحد ذاتها نعمه كبيرة بزاف اللي ما كايناش في بزاف ديال الدول، ما شاء الله. انا غير هاد المنطقة هذه اللي ساكنة فيها كاين تبارك الله شي ستة ديال الجوامع اللي دايرين بيا، ما شاء الله. يعني عندهم هنايا كثرة المساجد بزاف، والحمد لله على هاد النعمه، اللهم لك الحمد. المهم الغزالات ديالي، غادي نخليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، بسلامه.